شوية صفات كده تقولك اللي انت فيه ده مش حب. ونصيحة من اختك: اجري. حاسة انك طول الوقت بتزقي في مشاعرك انك تبقي في العلاقة دي. حاسة ان الشخص ده من ساعة لما بقى في حياتك شخصيتك اتحولت للأسوأ. من ساعة لما الشخص ده بقى في حياتك وبعدتي عن شخصيات كتيرة في حياتك سواء من أصحابك أو من أهلك. لا، ومش لازم الناس دي تبقى وحشة عشان هو يقنعك بكده. لا، ومن ناحية أهلك هو هيحاول يقنعك إن أنت لازم تتمردي ويكون ليكي شخصية عشان خاطر نعيش حالة من الاندبندنسي ونبقى لينا قرارات وناس ناضجة. حاسة إن من ساعة لما بقيتي في العلاقة دي أو في الشخص ده بقى موجود في حياتك وأنت شخصيتك بقت ضعيفة وثقتك بنفسك قلت. حاسة إنك كمان ابتديتي تقارني نفسك بناس تانية، ودي حاجة أنت ما كنتيش بتعمليها. ابتديتي تكرهي شكلك وجسمك ولبسك وطريقة كلامك وصفات موجودة فيكي، وابتديتي تحسي إنك شخصية مش كويسة. ابتديتي تحسي ان الشخص اللي معاكي ده هو نفس صفات باباكي بالظبط اللي كنتي طول عمرك بتهربي منها، ونفسك ما تقابليش شخص زيه ولا ترتبطي بحد زيه او تتجوزي حد زيه، وبيعاملك بنفس الطريقه اللي كان بيعمل بيها مامتك. نفسيتك بقت في الناس، حاسه بشعور بعدم الامان، وحاسه انك دايما حاسه بخوف وشك، وان انت دايما طول الوقت بتراقبي كلامك ومش قادره تبقي بتتكلمي بشكل عفوي، بتتصرفي بشكل عفوي، لان ده هيسبب مشاكل كتيره انت خايفه منها. حاسه انك ابتديتي تبعدي عن ربنا، بيتشك فيكي في كل تفاصيل انت بتعمليها في يومك او في حياتك. بتخافي تكوني موجوده حوالين اي راجل في حياتك حتى لو كان مين، عشان خايفه ان هو يغير او يتضايق ويطين عيشتك بطريقه ما يعلم بها الا ربنا من مشاكل وحاجات كتيره. ومش غيره عاديه، لا، ده غيره مرضيه. ومش عايزه اقول كمان ان هي بتتحول لشك، وبتتحول كمان ان انت اللي فيكي مشكله وان انت فيكي عيوب، وبتقلل من ثقتك كمان. ابتديتي تسمحي له ان هو بيلمسك لمسات ما ينفعش تحصل. ابتديتي تكدبي وابتديتي تبقي شخصيه ما كنتيش عليها ابدا في يوم من الايام، وزي ما قلنا في الاول انك تحولتي للأسوأ. بتتضربي او بتتشتمي او اهلك بيتشتموا، او يا اما بيحصل اي حاجه من انواع الاعتداء سواء اللفظي او جسدي او اي حاجه من الحاجات اللي معلم بها الله ربنا. وصلتي لمرحله انك انت بترضيه في العلاقه على سبيل نفسك او على حساب نفسك، ما بقيتيش عندك اي رغبه في اي حاجه، بقيتي اهم حاجه بالنسبه لك ان هو الحاجه اللي هو بيقولك عليها تعمليها، والحاجه اللي هو بيقولك عليها تسويها، والناس اللي بيقولك عليها تمشي معاها، والحاجات اللي بيقولك تتصرفي بيها، والحاجات اللي عايزك تروحي وتيجي وتعملي وتاكلي وتشربي وتنامي وتصحي وتعملي بيبي ولا لا الا باذنه. ابتديتي تقنعي نفسك ان طبيعي ان كل الرجاله عينيها زايغه، وطبيعي ان هو يكون عنده نزوات لانك بتشوفيه ان هو بيبص البنات بطريقه مش كويسه. دي بتبقى مصيبة سودة، اوعي تعمليها. بتلفي وراه وبتراقبيه وبتشوفي مين البنات اللي معجب بيها او مين البنات اللي بيخونك معاها، وبتروحي ترنيهم علقة او يا اما بتوصلي لهم وخليهم يبعدوا عن حبيبك قرة عينك. ابتديتي تعرفي حد تاني من وراه، وابتديتي تحسي ان هو بيديكي مشاعر انت مفتقداها في العلاقة دي. بداية الفيديو اصلا شدتك انك تكملي في الحاجة اللي زي كده، وحاسة بانك انت مش مرتاحة طول ما انت تسمعي الكلام ده، وحاسة انك شفتي كذا صفة من الصفات اللي انا قلتها دي في العلاقة اللي انت موجودة فيها. فانت هنا مش من فراغ. اظن كفايه قوي كده لحد كده. وخليني دايما اقولك ان اي علاقه ما فيهاش امان، ما فيهاش وجود ربنا، ما فيهاش اي حاجه بتدل على انك شخصيه واثقه من نفسك، سعيده، بتحققي اهدافك، بتبقي بتحولي للاحسن، حد بيساعدك انك تبقي شخص احسن وشخص قوي وشخص مبسوط وسعيد ونفسيته احسن، وشخص بيقرب من ربنا اكتر، وشخص بيبعد عن حاجات كتيره وحشه. لو ما لقيتيش الحب ده في حياتك يبقى انت مش في المكان الصح.